في التجارة كاين ناس عندهم طوابل، كاين ناس عندهم حوانت. اغلبية الناس اللي فاتحين طوابل ما تحقرهمش بالعين. الاخر فينا راس مالو 60 مليون غير سلعه خفيفة برك. يسمى اي واحد، اغلبية اللي فاتحين طوابل يقدر يكون عنده حانوت، ويقدر كاين اللي يقدر يفتح حتى بازار. انا شي عباد جيراني هنا الله يبارك. يسمى انت كي تجي للطابله، صح طابله فيها عروض ماشي كيما الحانوت، فيها الصو فيها les promotions، فيها l'affaire، mais ما تطلقش روحك بزاف، ماشي الدرجة اللي زعما تولي تحقر مول الطابله بالعين. تروح تقضي في الحانوت ما كي توصل ليه تخلي له الصرف، زعما واش بقى لك صرف تروح للطابله. خلي لي هذا الألف راك، خلي لي هذا الألفين، خلي لي هذا 10,000. قيم روحك. هذا message نسا ورجال من نسا يديروها. قيم روحك، والله والله غير عيب كبير. هيا تهلاو l'équipe. قيم روحك parce que تولي تبان مذلول في ذيك اللحظة وتولي شغل تحرجنا باليش كيف انا. من يصرا واحد les cas كارثة على بالك، تولي تبان ما خطا خاطي، ماهيش قفازه زعما تبدا هي مليحة معليش négocier واسي منا من هنا، mais ما ترخصش روحك. زوج خطرات انا واحد كي نروح نشري négocier، قال شحال هذه مثلا بين السروال والله 480، زيد نقص لي شوية 450، مليحة مليحة هاك صحيح. ساعدتني ساعة اللهم بارك 350 والله معليش، ما ساعدتنيش normal، ما نحرجك ما نرخص روحي هكذا l'équipe. ولازم تفهموا كاين بزاف، كاين من نساء ورجال. المهم والله هذه الفئة راهي بقوه، والغاشي الفئة اللي راهم يسرقوا حق ربي ما تربحوا والله العظيم اللي راكم تسرقوا لنا في الطوابل. انا انسان شبعان الحمد لله، بصح والله تسرق لي 1000 فرانك، انسان مسامحة والله ما نسمح اللي يسرقك في طابله. تسرق لي وحده، تسرق عقاش واحد، ديك صاحبي السليبات سرقوهم، سليبات تسرقيهم، تسرقي slip ها اروحي احنا نشرو لك، تدخلي لجهنم على slip. وكان الشارعك والله يحكم عليك preuve، ال juge قال القضية رقم كذا وش كاين؟ سرقت slip. والله كارثة قسما بالله كارثه. احشموا على ارواحكم، الله يهدي مخلق، والله ما نسمحوكم. انا اليوم سرقوا لي واحد 300 mais معليش راتي ربحوا بها يا الطلالبه. وسمحوا لي كيف الله غالب، الواحد يحب يفرغ هنا، نحب هنا نفرغ عندكم وما متوكش ما نعالج. هذه هي تهلا، راهي سخانة 2000 درجة اليوم. هذا وراي الزوج قايلة.